ما هي الفاميلي في برنامج الريفت؟ لو مهتم انك تتعرف عن الفاميلي في برنامج الريفت كمل معايا الفيديو للنهاية. ما تنساش الاعجاب وما تنساش الاشتراك وما تنساش مشاركة الفيديو لأصدقائك. الفاميلي في برنامج الريفت باختصار هي مجموعة من العناصر دي ليها خصائص بستخدمها في إدارة مكونات المشروع بتاعي. زي ايه؟ زي الحوائط، زي الأبواب، زي الشبابيك. الفاميلي باختصار بتتكون من نوعين: سيستم فاميلي زي الحوائط، هلاقي فيه مجموعة من أنواع الحوائط دي سيستم فاميلي. زي الأبواب والشبابيك، لو ضغطت على الدور هلاقي برضو في أنواع من الأبواب موجودة، دي الخاصة بالبرنامج، ودي بتكون محدودة، بتكون فيها خصائص بس خصائصها محدودة. والنوع التاني وهو عائلات المكونات، ودي بوصل لها عن طريق ان انا بقول له انسيرت، بلاقي فيه فاميلي، بعمل لود فاميلي، ودي بتكون اكثر خصائص، لانها غالبا بتكون مصممة من مجموعة من الشركات، ودي طبعا بستوردها من الخارج، بنزلها من الشركة وابتدي استخدمها. طيب تعالوا نتعرف عن السيستم فاميلي وعن الكومبوننت فاميلي. لو جينا رسمنا حائط وحبيت ارسم باب، هختار باب من هنا وابتدي اعمل له انسيرت على الحائط ده. لو جينا خلينا ديفاين ودي رياليستيك، هتلاقي ان تفاصيل الباب نفسه قليله، في حين ان انا لو رحت قلت له انسيرت لود فاميلي وجيت حملت فاميلي انا منزلها، وهنتعرف بعد كده ازاي نحمل فاميلي من المواقع. لو جيت كده وجيت قلت له انا عايز الباب ده وقلت له اوبن، الباب هينزل معايا في البرنامج. تمام. عشان اضيفه على الحائط اقول له اركتكتشر دور، وابتدي هلاقي ان الباب بتاعي نزل وشكله اهو. طبعا نلاحظ من شكله ان اكثر تفاصيل. لو جيت ضفته لاحظ الفرق، لا الباب هنا ايه، تفاصيله موجودة، تفاصيله موجودة. لو رحنا شفنا في الثري دي وخلينا دي رياليستيك، هتلاحظ حتى الماتيريال بتاعت هذا الباب شكلها مختلف. فده سيستم فاميلي وده كومبوننت فاميلي. طيب نفس الكلام لو جيت قلت له كومبوننت بليس كومبوننت وجيت ضفت المكتب ده، لاحظ مكتب بسيط، في حين ان لو جيت قلت له انسيرت لود فاميلي واخترت ترابيزه من اللي انا محملهم، قلت له كومبوننت وجيت عملت انسيرت الترابيزه بتاعتي دي ورحت في الثري دي، لاحظ طبعا ترابيزه زي دي صعب جدا انك تلاقيها في السيستم فاميلي بتاعت برنامج الريفت. ده اللي انا عايز اقوله في الفيديو بتاعنا، الفرق بين السيستم فاميلي والكومبوننت فاميلي. خلاصة الفيديو ان الفاميلي بتلعب دور كبير جدا في منظومة البناء، لانها بتساعدك في ضمان تصميم بخصائص دقيق في برنامج الريفت. الفيديو بتاعنا انتهى، يا رب يكون مفيد لحضرتك، يا رب يكون قدم الإضافة لحضرتك. أشكركم، نلتقي في فيديو آخر بإذن الله تعالى.